عاشت مرة وماتت مرة بس اتدفنت مرتين. تعال احكي لك من الأول. في أيرلندا سنة 1695 كان في زوج وزوجة عايشين مع بعض. الزوج كان اسمه جون والزوجة كان اسمها مارجري ماكو. كانوا عايشين حياة هادية جدا لحد ما في مرض بينتشر في القرية اللي كانوا عايشين فيها. المرض ده معدي وبينتشر بسرعة جدا، ومن أعراضه حرارة عالية ورعشة وهبوط مفاجئ. مارجري الزوجة بتصاب بالمرض ده. مارجري بتتعب تعب شديد وللأسف بتتوفى، وبعد ما بتتوفى بتدفن بسرعة جدا لأن الناس الوقت ده كانت بتترعب من فكرة العدوى. المرض ده كان معدي وبينتشر بسرعة، فالناس كانت خايفة إن أي حد يتعدي منها حتى بعد ما ماتت. وبعد ما الناس حفروا الحفرة ودفنوها ومشيوا، ظهر 2 من حرامية القبور. الحرامية دول كانوا بيستنوا أي حد يدفن ويروحوا يحفروا وياخدوا أي حاجة كانت معاه، وفعلا عملوا كده. راحوا وحفروا الحفرة اللي اتدفنت فيها مارجري، ولقوا في ايدها خاتم غالي جدا كان جوزها جايبه لها اول ما اتجوزوا. بس بسبب المرض مارجري كانت ايديها وارمه جدا لدرجه ان الحراميه ما عرفوش يخرجوا الخاتم من صباعها. فيعملوا ايه؟ جابوا سكينه وقطعوا صباعها بالخاتم. وهم بيقطعوا صباع مارجري حصلت حاجه غريبه جدا. مارجري صرخت بصوت عالي وصباعها عمال بيجيب في دم. مارجري لسه عايشه، ولما تعبت ايام المرض لما انتشر أهلها افتكروا إنها ماتت، بس الحقيقة إنها ما ماتتش، هي أغمى عليها بس، ودفنوها وهي لسه عايشة. المهم لما هي صرخت الحرامية جريوا وهربوا وما رجعوش لموضوع السرقة ده تاني. وقامت مارجري من الخضة ونفضت التراب اللي كان عليها وقعدت تمسح في الدم اللي كان على ايديها، ومشيت لحد البيت وخبطت على باب الشقة. مارجري كان ليها خبطة مميزة لدرجة ان زوجها جون لما خبطت على باب الشقة قال لولاده لو كانت امكم لسه عايشة كنت قلت ان الخبطة دي بتاعتها وهفتح الباب وهلاقيها. ولا يوم من ايامها وبيفتح جون باب الشقة وبيلاقي مارجري قدامه. جون من صدمته اول ما شاف مارجري قدامه وقع ومات من الصدمة. اول فرحة واتدفن في نفس الحفرة اللي كانت فيها مارجري. وتفوت السنين وبعدها مارجري بتتجوز، وبعدها بكام سنة ماتت مارجري. والحقيقة ان المرة دي محدش رضي يدفنها غير لما عدى يوم كامل واتأكدوا انها ماتت فعلا. وبتدفن في مقبرة في ايرلندا، ولحد دلوقتي قبرها موجود ومكتوب عليه عاشت مرة واتدفنت مرتين. محدش بيكشف حقيقة الناس قد لحظة بيفتكروا فيها انك انتهيت. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعملي فولو وسبسكرايب وتتابعني. كان معاكم اتش، سلام.